عبود زيارة توفى، فظلت عبه هي ام زهر يوم رايحين، عبه زوجته كل شهر يروحون. لو من زوجتنا ابو طلصان. اي يروحون. صارت عبه. ما يروحون كل شهر. ذاك اليوم ما ادري واحد جاي بالمقبره، كلب ابن 16 كلب، حشى الحضور، مفلش الصورة مال عبود وهاي مغير المعالم مال القبر. هاي عبه تندله، راحت وقفت هناك: ولك عبيد يا ابو عيون الوسيعه، ولك عبيد امرك ما تامر نطيعه، ولك عبيد قاطك نضم لو نبيعه، الله ولا حد يا ام زهير يبكي. اي لا، ام زهير هاي خن ام زهير يبكي: يا ابويا يا أبا. بعدين ايش قال؟ خاله خاله. قال له: يما اكوي فتحوا، يما هذا مو قبر ابوي. لا تخاف، ايش مالكم وداكم؟ اول مرة تجي؟ كل شهر احنا مسوينا حرثه. قال: يما الدنيا وين التوره؟ خب قالت: شو لك غرض بالصورة؟ تشم خيسه ابوك ما تعرف. الله عليك.